استقلالية القرار السياسي، ما نخلي حتى واحد يتدخل في الشؤون الداخلية نتاعنا. وقلتها أخيرا في زيارة إلى فرنسا في السيناء تاع فرنسا أمام 16 سنة تاع أوروبا، بلدان أوروبية، زايد الروس، زايد سويسرا، زايد 6 بلدان إفريقية. قلت لهم هذا الكلام هذا، هذه الجزائر.